هادشي اللي بغيت نقول لكم الخوت ما تيبشر بالخير. راه شتو الافارقة اش داروا فينا هاد العام، الاستعمار، استعمرونا بلادنا. والله الا الظلم هذا وحق الله. بحال هذاك وهبي اللي خارج وتيقول لهم راه خصنا نوفروا لهم الصحة. واش انت مريض؟ والله الا انت صايت لك البرد في راسك وحق الله. وفر لهم الصحة، وما وفرتيها للمغاربة توفرها لهم هما. نتوما خال داركم، راه من حقنا حتى حنا نهضروا، وانتم اي قرار تتنفذوه لنا ما تنقولوش لا، اي حاجة على الراس والعين. اييه تنقولوا الحكومة هذيك راه من حقها دير، وحتى حنا راه من حقنا. خرجوا لنا هاد القواويد، خرجوا لنا هاد الحراطين، راه بزاف هاد الشيء. راه شفتوا الكريساج والاغتصاب. ياك فراسكم هذاك السيد اللي خرج من دارو وزاد واحد شوية هو يلقى واحد السيليكان، واحد ثلاث سيليكان، ويقول لهم واش بغيت تاكلوا؟ قالوا ليه ايه. جابهم لباب الدار ديالو فم الدار، وهو يدخل عند مرتو قال لمرتو خرجي لهم كسريه تاع سكسو، خرجها لهم قال لهم الا كلتو حطوها هنا ودقوا. فعلا الراجل خرج لهم الكسريه ومشى للخدمة، هما كالو باب الدار تاكلوا شبعوا ودقوا على السيدة. لقيت فاش دقوا على السيدة بتخرج بتقبض من عندهم الكسريه، هما يدرموا عليها واغتصبوها. يلا شكون اللي دارنا هاد بحال هاد ويبي، بحال هاد خنوش؟ وانت ما خصك الحكومة سير قبل المشاريع ديالك وهذوك الاموال ديالك. راه بنادم راه يحل حتى في الحساب ديالهم الا بغيت تحسبهم. عاد جي شوف شعب على قدو اش خصو. وفعلا ما درتي لنا والو، الصراحة ما درتي لنا والو من نهار جيتي. اش درتي لهاد الحكومة؟ والو. سير اخو عطينا اتساع، انا بالله وبالشرع معاك، لا انت ولا داك وهبي ولا ديك التريكه ديالكم. ومازال غادي تشوفوا شي حاجة للاخر، شي حاجة ما عمركم شفتوها من هاد الافارقة. واخا ديروا لنا واحد الحل مع هاد الافارقة، واللي ما عندهم اوراق ردوه لبلادو، واللي عنده الاوراق مرحبا به. كاينين الناس زوينين فيهم الناس دراوش ويطلقونا عليهم. والله يا مو تنشقو شي ولد القحبه، والله تنفرتو امهم، طلقونا عليهم. هما ولاو وتيضربوا البوليس. عباد الله راه الحماق هذا. منين اخو ولاو تيضربوا البوليس وما تيهضر معاهم حد، راه طاحت الكرامة تاع البوليس. راه شفتوهم اش داروا في ولاد زيان، اش داروا في قنوط اخرين، والاغتصابات والكريساج بالعلالي. شوف هاد الفيديوهات. اذا افريقي تم الاعتداء على هاد السيارة اللي قدامنا وكسرها وتكرفص على شي ناس. راه كون داروا هاد الفوضى في شي بلاد اخرى والله يا امهم ما يزيدوا النهار. واني لقاو هاد الشعب والتالي متى وحنا ساكتين. شوفوا واش لقاو، شوفوا واش لقاو عند الافارقة اللي كينعسوا هنا قرب المحطة الطرقيه. شوف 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 المخدرات، شوف شوف المخدرات، ها هما المخدرات الحشيش. شوف شوفي هاد السلاح اللي عازين هادو، كون عزو شي مغربي كون نزلوا عليه بهاد القانون اللي درتو جديد. وراه خص اخويا يكون العدل، ماشي شي حلال وشي حرام. هاد الناس افارقه وتقبضهم عندهم السلاح وما ديروا معاهم والو، وحنا مطبقين عندنا الفاصل 509. راه هاد الفاصل زوين، وين يطبقوه حتى على هاد الافارقة. وانا تنشوفهم في جامع الفنا وحق الله الا تيتدابزوا مع المخازنيات، راه الفوضى وتيتحاماو. راه مازال غادي تطيحوا في شي حاجة ما ليهاش الدواء. عرفناكم تتخلصوا عليهم وديروا لنا معاهم شي حل. راه ماشي نتوما تتخلصوا عليهم والمغاربة مضرورين ومكرفصين. والله وطلقونا على امهم الا 24 ساعة تنفرقوا مع امهم الجوقه. اسمع اخنوش. واخويا اللي مدخل عندنا هاد الافارقة، تيهم اللي فيرما عندك، تيهم لدارك، تيهم وقالت لهم شي سبيطار في دارك. انت راه بعيد عليهم، لا انت ولا داك وهبي، راه انت راه في قرطاحنا ما واصلينك بوالو. وان ولاد الشعب راه مضرورين بزاف. كاينين شي هايرات راه هما اللي تيحوا التل، تيمشيو معاهم وتيباتوا معاهم. راه هادشي بحال شفتوه بعينيكم. وشنا هو المقابل ديالهم؟ هو تيبيعوا لهم البوفه. كاينين شي دريات مبليين وراه تمشي مع بنادم على البوفه، والله واخا يكون فيه السيدة. عرفتي هذيك البلية تاع البوفه ما تيعرفش اش تيدير، خصو يريشم هذيك الخبرة ولا يضرب هذيك البوفه باش يتكالما ويعيش في واحد العالم. هذاك الشيء علاش تيطيحوا قيمتهم، ما تيشرفوناش باش يكونوا مغاربة. هادوك راه الخنس الدود تاع المغاربة. الكريساج اش دايرين ليه، واو واو، عرفتي راه وموسخين الدنيا. عرفتي اجيرين في كازا في مراكش راه لا اله الا الله. كاين فيهم واحد النسبة قليله تيبيعوا ويشريو وظراف وداخلين سوق راسهم، وتنعرفهم نيت، انا تنتعامل معاهم نيت. والله العظيم لا تيضر في الخاطر منين تتشوف مخازنيه بوليس تيضربوا وفي بلادك. راه وصلنا لواحد 16 راه الاخر افريقي دين مو خانز وتيضرب بوليسي، راه الحماق هذا. والله العظيم لا شفت هاد التكور. انا واحد البوليسي كانوا في المدينة كانوا يدوروه، وحق الله الا احنا اللي دخلنا ومشينا بغينا نتابزو معاهم، هما كانوا بياكلوا واحد البوليسي. اولاد الحرام عنصريين والله، والتراكه بلادهم يتيقتلوك. لقاو هاد المغاربة حنان ودراوش، هذاك الشيء علاش راكبين لهم فوق ظهرهم. مازال غادي تشوفوا شي حاجة، شي استعمار منهم ولا الاخر امنين ولاو تيغتصبوا البنات، الكريساج، تيديروا داكشي اللي ما تيديروهش المغاربة. وانت ما خلصتي حتى الضريبات وتتقول بغيت لهم سبيطارات، ودير لولاد الشعب السبيطارات، ديروا لنا الخدمة لولاد الشعب. وولاد الشعب ما لقاو فين يخدموا، وتزيدونا حتى بهاد الافارقة. راه فين بغينا نوليو اخويا؟ من هنا للقدام ها هما غاديين تيدخلوا، والله العظيم تكون داخل لدارك دابا وساد على ولادك وخايف، وراه يقدروا يفرحوا لك دارك ويدخلوا. هما فيهم واحد الطبيعة خايبة، راه تيكري واحد وتيجيب الاخر يجيب الاخر يجيب الاخر وتيوليو 20 واحد، وراه كاري النهار الاول هي واحد وما تيبيش يخرج. وتمشي كاع عند المخزن وتيقول لك المخزن ما عندكش الحق تخرجهم، يلا واش يخلصوك؟ ما عندكش الحق، طرطق انت مفاجر. واش هما راه ما غالبيناش والله، تنفرقوا مع دينهم الشقة في اقرب وقت. اطلقوا لنا هي الارض، طلقوا لنا الارض والله. واحد جوج سواطر في الدار بين عزين امهم بين تم غادي من بدا نتعلم في امهم التير. ومن الاخر نكذب عليك راه بزاف هادشي ولينا اخويا تنشوفو، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه الاستعمار.